السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة بيولوجي مافي، اليوم غنهضرو على كولوراسيون دو غرام. اولا غنشوفو الديفينيسيون، وثانيا لو بيت الهدف من هاد الكولوراسيون، وثالثا الماتيريال يوتيليزي دون سيت كولوراسيون، رابعا مود اوبيراتوار كيفاش كنديرو هاد الكولوراسيون. اولا définition. Coloration de gramme est fondée sur l'action successive d'un colorant, le cristal violet, d'iode, puis d'un mélange d'alcool et d'acétone, et puis colorant الخراني safrani. Christian Graham a été l'inventeur de la coloration en 1884. هو اللي دار هاد الكولوراسيون سميتو كريستيان غرام، داكشي علاش تسمات غرام. Son intérêt est de donner une information rapide et médicalement importante, car le pouvoir pathogène et la sensibilité aux antibiotiques sont radicalement différentes. الأهمية ديالها هي أنها كتعطينا معلومة سريعة ومهمة، حيت كتورينا إن بكتير واش غرام بوزيتيف ولا غرام نيجاتيف، لأن القدرة المرضية ديال الحساسية ديال كل بكتيريا للأنتيبيوتيك مختلفة. Elle permet de distinguer la paroi des bactéries ayant plus de peptidoglycanes. يعني كما كتعرفوا لي بكتيري بوزيتيف عندهم بيبتيدوغليكان، الكوش كتكون إيبيس، و لي بكتيري غرام نيجاتيف كتكون عندهم بيبتيدوغليكان، الكوش ديال البيبتيدوغليكان كتكون رقيقة يعني مانس. كولوراسيون من 4 خطاب فيها 4 ديال المراحل بعد ديال الكولورون. نشوفو لو بيت. لو بيت قلنا ديستانغي اونتر لي بكتيري غرام بوزيتيف اي لي بكتيري غرام نيجاتيف. الكولوراسيون الهدف منها ان كتعطينا كنفرقو بين لي غرام بوزيتيف و لي غرام نيجاتيف. Matériel. Frotter étalement l'échantillon sur une lame et le sécher avec benzène. يعني فروتي هي كنديرو ليطالمون ديال واحد ليشونتيون سيغ اون لام فواحد لا لام، كنجفوها باستعمال بيك بنزين. لي كولورون اللي هما الاول فيولي دو جونتيان، ليغول اللي هو مودونساج كيفيكسي لينا الكولوراسيون، دي كولورون الالكول الاسيتون، سافرانين هو الكولوراسيون اللي كيكولوري لينا لي غرام نيجاتيف. كرونومتر. مود اوبيراتوار، يعني غنبداو بالمرحله الاولى الكولورون ديال فيولي دو جونتيان كريستال فيولي. Laisser agir 1 minute. Le violet de gentien colore le cytoplasme des bactéries. غنخليو 1 minute، يعني غنستعملو الكرونومتر وغنخليو 1 minute. Le violet de gentien colore le cytoplasme des bactéries، كيكولوري لنا السيتوبلازم الداخل ديال لي بكتيري وكيوليو بنفسجيين. بوي غنسيرفيك دو لو ديستيلي، كنغسلوه باللو ديستيلي et les bactéries deviennent violet couleur violet كيوليو باللون البنفسجي. من بعد ديبوزي كيلك غوت دو ليغون سيغ لو فروتي، كنديرو بعض القطرات ديال ليغون على الفروتي. كنخليو 1 minute aussi. Le ligon composé iodé est un mordant qui permet de fixer le violet dans les bactéries. كيفيكسي لينا الليغول، كيفيكسي لينا الكولوراسيون ديال الفيولي دو جونتيان في لي بكتيري، هذا هو الدور ديالو. puis rincer avec de l'eau distillée. Et la solution de décoloration, cette solution solution de décoloration كنخليو 5 à 10 secondes، يعني متكون من الالكول et d'acétone.
يعني la solution de décoloration contient un mélange d'alcool et d'acétone. Les pores de la paroi des gram positifs sont fermés par la déshydratation à l'alcool. يعني هذا الالكول ملي كيجي لي غرام بوزيتيف les pores de la paroi des gram positifs sont fermés par la déshydratation à l'alcool. يعني les pores كيتسدوا بفعل déshydratation à l'alcool. الالكول ما كيتمكنش انه يدخل للداخل ديال les bactéries à gram positif, donc le colorant violet reste dans les bactéries. يعني les bactéries à gram positif كيبقاو باللون البنفسجي. La membrane des gram négatif est dissous par le mélange alcool-acétone. La paroi plus mince et de composition différente laisse alors sortir la coloration violet. بالعكس بالنسبة للجرام نيجاتيف الباروا لا ممبران ديالهم كيدوب بفعل الميلونج ديال الالكول و داسيتون، دونك الالكول كيدخل لداخل ديال لي جرام نيجاتيف وكيخرج لينا ديك لا كولوراسيون فيولي، يعني لي جرام نيجاتيف devient incolore. Puis rincer avec de l'eau distillée. ما قلنا لي غرام بوزيتيف كيبقاو فيولي و لي غرام نيجاتيف كيوليو انكولور، يعني ما كيبانوش. كونتر كولوراسيون بار لا سافرانين، هادي الكولورون الرابع والاخير، يعني كونتر كولوراسيون بار لا سافرانين. كنخليوه 1 minute. Ce colorant permet de visualiser les grammes négatifs du coloré à l'étape précédente. Cette coloration moins forte que le violet n'affecte pas la couleur des grammes positifs. هذا الكولورون كيبين لينا لي غرام نيجاتيف اللي قلنا لهم في ليطاب الاخيره انهم كيوليو ان كولور، يعني ما غايبانوش لينا. دونك كنديروا هذا الكولورون الصفرانين باش يوليو لي غرام نيجاتيف يبانو لينا. Cette coloration moins forte que le violet n'affecte pas la couleur des grammes positifs. هذه الكولوراسيون يعني أقل قوة من تأثير من لو فيولي دو جونتيان، يعني ما يأثروش على الكولوراسيون ديال لي غرام بوزيتيف، يعني لي غرام بوزيتيف غيبقاو فيولي. Puis rincer avec de l'eau distillée. يعني كما تلاحظوا لي غرام بوزيتيف كيبقاو فيولي، لي غرام نيجاتيف غيوليو غوز فعل الكولوراسيون دو صفرانين. ليسي سيشي à l'air observer au microscope، يعني كنخليوها حتى كتنشف في الهواء observer au microscope، كنشاهدوها كنشوفوها في الميكروسكوب، سواء grossissement 400 ou avec une goutte d'huile à immersion ولا كنزيدو huile d'immersion au grossissement 1000. يعني كما كتشوفوا نلقاو بحال هاد النتيجة سيلي باسيل غرام بوزيتيف، يعني كما كتلاحظوا اللون ديالهم فيولي بنفسجي غامق شويه. لي غرام نيجاتيف باسيل غرام نيجاتيف اللون ديالهم وردي يعني غوز. كنتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انني وصلت لكم الفكره والغرض من هذا الفيديو. كنتمنى اللي يعجبو الفيديو يدير ابوني لاشين ديالنا ويدير جيم للفيديو. شكرا، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.